هلا شباب، شلونكم؟ مثل ما قلت لكم بالفيديو اللي راح، هذا الفيديو راح يكون مخصص إجابة على أسئلتكم. راح نجاوب على أسئلة يوتيوب وإنستغرام، ومو بس هيك، راح نسولف على شغلات ثانية حتى لو ما كانت مرتبطة بالأسئلة. فنقدر نقول أول مرة أسوي هيك نوع من الفيديوهات. فإذا حاب تعرف عني أكثر كمل الفيديو للنهاية، وإذا ما تعرفني فأني اسمي إيمو، وهذا الفيديو راح يكون فرصتك حتى تتعرف علي. ما أطول عليكم، يلا نبدأ. أول سؤالين يقولون كم عمرك وأنت أي صف؟ أوكي، هاي الأسئلة كومة تتكرر علي، لذا راح أحكي لكم عني بصورة عامة. أنا إيمو، يوتيوبر عراقي بالصف الخامس العلمي، وبالنسبة لعمري كان المفترض يكون 16، لكن بوقت ما كنت أمنتج صار 17، لذا ياي كل عام وأني بخير. سويت احتفال كبير طبعا، جبت كيكة عملاقة وكل البشرية حضروا بعيد ميلاد. أيا يكن، السؤال اللي بعده، أكثر مادة تحبها؟ صراحة ما ثابت على مادة معينة. مثلا بالثاني متوسط كنت أحب مادة الاجتماعيات، وبالثالث متوسط كنت أحب الفيزياء، بالرابع كنت أحب الأحياء، وبالخامس كل شي ما أحب. برأيي هذا يصير بسبب إنه مناهج العراق ما متزنة من ناحية الصعوبة. كانت صدفة لطيفة وصوتك هادئ، عجبني طرحك لهذا الموضوع، استمر. شكرا على التعليق الإيجابي، جدا حلو نشوف هيج تعليقات إيجابية. والسؤال هو، اسمك إيمو كلقب لو أنت صدق إيمو ستايل؟ شوفوا، أغلب العراقيين يكرهون الإيمو ستايل سبب فهمهم الخطأ إلهم. منهم اللي يقول هم عبدة شياطين، ومنهم اللي عبالهم الإيمو هم نفسهم اللي يطلعون بترند مدلل البيت، أو على الأقل عبالهم نفس هاي الفئات. Up in and just smack the lip, whoop, drop down, snap, وهل أنا إيمو ستايل؟ Mr. B6000. شغلة مهمة بحسابي بالانستغرام ما حد جاي يضيفه. كان عندي 16 متابع، وبعدين صاروا 12، وصارت لك فوضى عارمة فوضى عارمة. بس حتى أقول لكم، أكو هواي أسئلة انحذفت عن طريق الخطأ بحسابي بالانستغرام. ما أدري، فجأة انستغرام قرر يحذف طلبات المراسلة، وكان مكتوب بها أكثر أسئلتكم. ويعني بس حبيت أقول لكم إنه ما كان بنيتي أتجاهل أي سؤال، لكن صار اللي صار. السؤال الأول من انستغرام يقول، خلال فترتك الدراسية كم كان وزنك بالمدرسة وكم صار وزنك؟ سؤال حلو. تقريبا بفترة الدراسة بالخامس العلمي نزلت من 5 إلى 7 كيلوات مثلك تقريبا، لكن ما كان السبب الدراسة تحديدا. أنا كنت راغب بهذا الشيء، والدراسة نقدر نقول سهلة الطريق إلي حتى أخسر وزن، لأنه المدرسة راح تخليك ملتزم أكثر بالغذاء مالتك، راح تقلل بعض وجبات الأكل الثقيلة، لا تاكل أكل مضر. عندنا تنين والله صورته حلوة، يقول تفضل ألعاب مثل دارك سولز، والدن رينج، وبلود بورن. برو، أنا لاعب ألعاب جوال، لكن شفت يوتيوبرز يختمون ألعاب مثل دارك سولز وريزيدنت ايفل وغيرها، وأتوقع راح يجي يوم بالمستقبل وتشوفوني أسوي سلاسل عن هواي ألعاب. سؤالك الثاني، الألعاب الأونلاين أو الأوفلاين؟ أنا أحب الألعاب الأونلاين صراحة، لأن غالبا تكون بها تنافس أكثر. ولكم فد لعبة بالكم تريدون ألعبها كتبوا لي. هل هذه أول قناة إلك باليوتيوب؟ نقدر نقول هاي أول قناة أخذها بجدية. عندي هواي قنوات يوتيوب ثانية، لكن هذا موضوع آخر لفيديو آخر. تحب الكتب، وإذا تحب شنو نوعك المفضل؟ شنو كرتونك المفضل؟ وبالتوفيق بالمونتاج. أولا شكرا، التوفيق للجميع إن شاء الله. وبالنسبة لسؤالك، أنا أحب أستمع للفيديوهات التعليمية، وأحب أكتب أكثر مما أحب أقرأ، لأن المدارس بالعراق خلت لنا عقدة نفسية من الكتب. لكن مع ذلك أكو كتب قرأتها وأنصح بها، راح أخلي صورها قدامكم. وآخر سؤال من تنين يقول، شنو كرتونك المفضل؟ أنا أتابع كرتون من عمري 4 سنوات، وكل كرتون كنت أشاهده كان يعطيني جو مختلف ومميز عن اللي قبله. الكرتون كان له أثر كبير بحياتي وبشخصيتي، لذا تقريبا أنا أقدر أغلب الأعمال. مع ذلك أغلب كرتونات الجيل الحديث سيئة ويدسون بها أفكار. I like you, George. حتى كرتونات الجيل الجديد صايرين يدسون بها أفكار سامة، وهو شيء أتمنى يضعون حد إله. على كل حال، هذول مفضليني. شو وقت ناوي تطلع وجهك؟ أنا من أكبر المتابعين إلك، أتمنى تطلعني. صراحة هذا المتابع جدا أقدر وجوده. طلعتك. صراحة أنا أفضل أحافظ على هويتي بالوقت الحالي، لا سيما أنا حاليا ساكن بالعراق. تتذكرون علي شاكر إيش صار به من طلع قدام الأطفال؟ جامد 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 جامد، روح روح بس. زومبي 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 زومبي، روح روح ضد الطشه، ما لك. لا لا لا
ما أريد يصير هيك بي الصراحة، لكن ما أنفي هذا الشي طبعًا ممكن يومًا ما أطلع قدام الكاميرا، لأنه صعب أعبّر عن اللي ببالي فقط من خلال الصوت. بالإضافة ليش تريدون تشوفون شكلي شخصيتي المصغرة بشنو مقصرة وياكم؟ ويا أخوان أتذكر شغلة قبل لا تنحذف الرسائل أحد المتابعين سألني شنو أهدافك من القناة؟ أتوقع نفسه هذا الشخص ما متأكد لذا راح أجاوب على السؤال على أي حال. أهدافي من القناة Here comes the money. Here we go. لا والله أتشاقى هذا السبب من عدة أسباب ثانية لا تخطر علي نظرة هيج. ما أكذب عليكم هدفي من هذه القناة إنه أطور نفسي بصورة عامة، بالإضافة إلى أن الفكرة براسي من أنا صغير أحب يكون لي مجتمع خاص بي وأصدقاء نفس أفكاري ونفس اهتماماتي. وشغلة ثانية مهمة جاي أتعلم الرسم حتى أوصل لكم أفكاري بشكل أفضل، لذا نقدر نقول اليوتيوب حافز حتى أطور من مهاراتي. اشتغلت تقريبا شهرين حتى أتعلم المونتاج وتصميم الصور وبعض المعلومات عن خوارزميات اليوتيوب وغيرها من الشغلات، لذا نقدر نقول بطريقي لليوتيوب تعلمت شغلات ثانية حلوة. لذا نصيحة مني إذا تريد تحقق مجموعة أهداف حاول تخلي هدف أساس كبير يقودك إلهم. ونرجع للرسم، الرسم كان جدا ممتع بالنسبة لي. ما تشوفون هاي أول رسمة رسمتها بحياتي لا أحد يعيب ترى أول رسمة، حاولت أسوي لها عيون مضيئة لأن حسيت الشخصية راح تصير بها حياة أكثر. لذا مثل ما تشوفون هاي ثاني رسمة هنا حاولت أرسمها من عقلي بدون لا أنقل شي، وأحس الشخصية حلوة جدا صراحة. وهاي أوكي شباب هاي حاولت أقلد هاي الصورة مال كاتسومي ميكو، وطبعا الشبح كبير جدا جدا مثل ما تشوفون. أوكي هذا درس لا ترسم رسمة بمستوى متقدم قبل لا تتعلم الأساسيات. القناة هاي هي بداية لأشياء أكبر إن شاء الله. ليش أسماء مدارس العراق غريبة؟ صديقي ايش مدريني شوف هنا أنا أسماء منهجية أكثر مما غريبة، وإذا مدرستك اسمها غريب روح لوزارة التربية وقول لهم ليش اسم مدرستي غريب. شنو رأيك بهتلر؟ برو ليش تهتم تعرف رأيي بهتلر؟ لكن أنا قلت لكم اسألوني أي سؤال لذا راح أجاوب. كل اللي أعرفه عن هتلر إنه هو شخص حكم ألمانيا وقاد الدولة حتى ينتقم لأسباب سياسية وبلا بلا بلا، لذا بس هيك أكيد لا. بحثت من مصادر مختلفة عن هتلر وشلون كانت حياته ولمدة 5 ساعات تقريبا، وأخيرا بعد 5 ساعات عرفت كل شي. والله شباب أحس كمية معلومات ضخمة إجتني. صحكم تبحثون موضوع الحرب العالمية الأولى والثانية لأن يفسر هواي أحداث صايرة بعصرنا هذا، وهمين راح أسوي لكم أنيميشن يلخص اللي صار. كانوا هناك مجموعة اسمهم دول الاتحاد وقرروا بعد الحرب العالمية الأولى إنهم ياخذون فلوس من ألمانيا ويضغطون عليها. هتلر قال لا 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 لازم أصير القائد، وفعلا صار القائد، وبعدها نظر إلى النمسا وقال تعال خلنا نتحد. بعدين وافقت النمسا وهتلر تفرعن وقال ميني ميني ماني مو، كان يختار دولة بولندا واحتلها. وبعدين هتلر عاد نص أوروبا وفجأة بدون سبب فصل على العالم وقام سوى دمار باختصار. بهذا الشكل هتلر أكل نص الكوكب تقريبا، وكل شيء كان تمام لحد ما هتلر قرر يتحالف بروسيا أو الاتحاد السوفيتي. روسيا قالت كيف تتجرأ؟ هتلر رد عليهم Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin. قرر يهاجم روسيا وكانت المعركة شديدة جدا بينهم. كان المفروض يفوز هتلر لكن لحسن حظهم بالغلط لقوا جليتش مال دبابات لا نهائية، وهنا بدأت الموازين تنقلب من ناحية هتلر. لكن لحظة ما أحسنا نسينا شخص. دخلت الولايات المتحدة الأمريكية بالحرب ضد هتلر، ورغم تخلصت مؤقتا من حربها ضد اليابان، ومن جهة ثانية الاتحاد السوفيتي سوى نفس الشيء. وهكذا كل شيء بناه هتلر بدأ يتدمر أمام عيونه، وكل الدول طلعت من الاحتلال وصار مصير هتلر محتوم. وانتهت قصة هتلر بسبب طمعه الزايد. لذا رأيي النهائي عن هتلر هو شخص سوى أفعال سيئة جدا، لكن أفعاله ما تقل سوء عن اللي سوتها أغلب الدول بهذاك الوقت. وأشوفه شخص كان له دور كبير بإنقاذ ألمانيا حتى ولو لفترة قصيرة. وبس هذا رأيي المتواضع. السؤال الأخير لليوم، ليش ما تعلمنا شلون مونتاجك؟ هاي ثالث مرة أطلب.
موضوع آخر، فيديو آخر. لكن إذا صار طلب هواي راح أسوي لكم فيديو عن شلون أنا تعلمت مونتاج. هنا نكون جاوبنا على أغلب الأسئلة. كان الفيديو ممتع بالنسبة إلي. شكرا على مشاركاتكم بالفيديو، وفيديو الأسئلة الجاي راح يكون لما نوصل 15,000 مشترك، وما أشوفها صعبة عليكم. لا تنسون اللايك والاشتراك. أحبكم، مع السلامة.